الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا. سبحان الله سبحان الله. بروجا وجعل فيها سراجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. سبحان الله. سبحان الله. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون. سبحان الله. وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. سبحان الله. والذين يبيتون لربهم سجدا والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. آمنت بالله صدق الله العظيم
وصدق رسوله النبي الكريم الأمين